صوفيا. كنت كنمشي للطواليطات، كانوا الطواليطات نظيفين، رائحة زوينه، رائحه. حاشاكم، تيبولوا واقفين وتيرشوا على الطاسه، وعاد ريحه الكارو، عاد ريحه العفن. المهم، اش غادي نقول لكم، هذه الحاجة الاولى بالنسبة للطواليط. لا، انت سيدي كنتي كتدخل الطواليت ديال العيالات، ويلي على شوها. دابا تصوروا تكونوا داخلين طواليت ديال العيالات والسيد داخل عليكم. علاه انت كنتي كتدخل طواليت تاع العيالات يا حيت داير الصدر؟ اييه، ودوك البنيتات الصغار اللي كانوا كيدخلوا تما وداكشي، ناري على شوها، ناري. هادشي راه ما كاينش في الميريكان عباد الله. الرجال يدخل، ناري، كل لقاوك هنا في الميريكان اش يديروا ليك؟ mais ça va pas. انت مرا من الفوق وراجل من التحت، غادي تدخل عند الرجال، اش دخل كدير عند العيالات؟ Non mais c'est n'importe quoi.